السلام عليكم. اليوم غنشرح لكم خطوة بخطوة كيف يمكنكم طلب شهادة الملكية العقارية بسهولة، سواء عبر الهاتف أو من الحاسوب، بدون الحاجة للذهاب إلى أي إدارة أو الوقوف في الطوابير. المهم، بزاف ديال الناس ما عارفينش باللي يقدروا يخرجوا الشهادة الملكية غير من التليفون ولا الحاسوب. المهم، الموقع غادي نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف ولا في أول تعليق. غتلقاو فيه الشرح خطوة بخطوة، وغتلقاو الرابط اللي غيديكم لهذا الموقع الرسمي ديال باش تخرج منها شهادة الملكية. عندك هنايا ملي كتهبط كتلقى هاد طلب تتبع التحقق، يعني ديال شهادة الملكية، الثمن 100 درهم، ولكن إلا مشيتي لشي وكالة عمومية باش يدير لك الطلب راه 150 درهم فما فوق، كل واحد وشحال، ولكن أقل حاجة واقيلا هي 150 درهم باش كيطلبوها. عندك التصميم العقاري 100 درهم، عندك حساب المساحة 15 درهم، وعندك التحقق من الوثائق يعني الصحة ديالهم. المهم ما علينا، دابا حنا مثلا غنجربو في شهادة الملكية. كتجي كتضغط هنا للطلب، كيديك لهاد la page اللي هنا، كتختار هاد الاختيار الأول. هنا تعمر التكنية ديالك والاسم ديالك بالفرنسي، وهنا كتعاودو بالعربية. كتجي كتختار هاد الاختيار، كدير النمرة ديال la carte nationale ديالك، مثلا العنوان ديال la carte nationale هنايا. البريد الإلكتروني ماشي ضروري، ولكن من الأحسن ديرو. هنا كتجي كتختار يعني هذيك شهادة الملكية ولا هذيك الأرض في أين بلاصة ولا هذيك الدار. مثلا حنايا عندنا في إقليم الناظور، كتجي كتختار إقليم هنايا الناظور، كل واحد يدير يعني على حسب العمالة ديالهم. هنا كدير داك الرقم اللي عندك في ال titre، مثلا أنا غندير عليك يلاه ما عنديش شي نمرة. هنا كتجي كتختار هادي ضروري، مثلا حنا عندنا على 11، كتجي كتختار هكا، كتسيليكسيوني عليها، هادي كتبقى هكا خاوية. المهم كتجي كدير هاد الكود اللي هنا كيما مكتوب HSY9، كتجي كتختار هاد الاختيار اللي هنايا، ثم كدير الصويبة. دابا انا درت داك الرقم غير عليك يلاه، ما نعرف واش يدوز لي ولا لا. المهم نتوما ملي غيكون عندكم الرقم ديالكم نيشان بالتاكيد غيدوز لكم. المهم بعد هاد الخطوة غيجيك واحد الكود للتليفون ديالك، يقولك يعني دير نمره التليفون ديالك ديال التحقق باش يتحققوا منه. غيجيك message في التليفون وديرو في هذيك الخانة، من بعد كتفاليديه. يعني عندي شي مشكل هذا الرقم حيت ماشي بصح. المهم ما علينا، ملي غيجيك الكود للتليفون غتعمرو تما، غدير ال suivant غيعطيك باش تخلص يعني من البطاقة البنكية ديالك، صافي وتخلصو. يعطيوك يجيك واحد ال référence ال message، خبعو عندك ما تمسحوش. زيد من بعد ملي غيتفاليدا الطلب ديالك غيصيفطولك باللي راها disponible، كتاخد هذيك ال référence كتجي هنايا هذا لهنا التتبع، كتضغط عليه كدير هذاك ال référence، غالبا كيبدا بهكا CPP وشي نوامر، كدير هاد ال code rechercher، كتطلع لك هنايا، كدير لها télécharger وكتامبريميها، والسلام عليكم. طريقة سهلة. إذا وصلتوا لهذا الفيديو حتى للتالي ما تنساوش like وشي تعليق زوين، وشكرا.